الدريات، معكم سمراء ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم فيديو غادي نرياكشيو على بزاف ديال الفيديوهات. المهم غادي نضحكوا ونشطوا ونزهاو والتنمر وكلشي كاين. المهم بلا ما نطول عليكم نتلاقاو مورا ال intro. واش عرفتي الا ما درتيش abonner غادي نبوق لك. اجي تشوفوا معنا الترندات كيفاش كيدوزو. غادي تشوفوا الترندات كيفاش يدوزو عندنا حنا في المغرب. داروا لك الشلحات في هذا الفيديو وانت لابسه ال talon وحاطه رجليك في هذيك الكاميله وكتفيبري كامل وكهزه اللحه ثقيلة عليك وما كاين هاد الشوهه، ما كاين هاد الحالة. اجي ندوزو الترند الثاني ديالنا حنا في المغرب. علاش حنا اي حاجة درناها ما تجيش علينا؟ ما فهمتش واش حنا كنطيحوا راسنا في شي موقف خايب، ما فهمتش واش الكاميرا اللي حاقرانا ولا الله اعلم، ما فهمتش انا هادشي. عاوتاني الترند الاخر، شفت الترندات كثروا بلا قياس. ما قداش تتجر ثقيل. عندهم trend cute. اجي نشوفو حنا في المغرب كيفاش كاين. والله حتى عزيز عليا، ولكن الدري الصغير بان لي فلو بحال اللي خبطات ليه راسو ولا ما نعرف. كنا نحقروا الترندات حنا في المغرب راه لا علاقة. والله يا اختي ما كاين الحسانه، ما كاين la cire، ما كاين rasoir، ما كاين والو زعما. مالك اختي مزغبه كالقرد. الشمس قريبة حركانة والفهد في كل مكان والناس تعاني عرقانة والبحر هو العنوان فيه رجال تتمخطر بصدور نفخانة شبانة دير بها ريحانة دعني أتمرجن أنا. فار والحالة وحافظه المزيكا بالحركات بكلشي، لان هادك ما تسالى تجي جبل الضرب تلف ما تجاوب. باش تستافدي دابا ملي كدوري كتبداي تلوزي علينا هنا؟ ما فهمتش. لوزي بينك وبين راسك ارشيف، كيلاش تبوستي معانا حنا نشوفوا هادشي كاملين تنديو الذنوب هكاك معاك. داويه معاهم شاده لي مفنقر داكشي هما اللي بغاو، داكشي هما اللي بغاو. سكت شوفي انا ضحكتك لينا. شكون يدير عليك هكا؟ قولي هاي جليلة، شكون يدير عليك هكا؟ قولي حي حمراء داويه معاهم. الا خطينا بحال هكا شي جدات ما يمكنش. البنت كانت كتبكي وتنخصص، قالت لها بغيتي تفيفيها، خلاتها تضحك حتى بانت لها درس العقل. دامي راه ماشي راه mise à jour ماشي 180%، ديرها فاتها اللي اويلي كانت شي بانيه حتى ولات صغيرة. واش هذيك البنت امها ولا هي اللي دايرة الفلتر؟ ما حزمتوش مزيان بلاتي نعاودو. شوف كيفاش جاني باش ندير هذا هنايا. شفناه راه ما وريتيهاش لينا في الاول، شفناها دابا مزيان. عيقتو عباد الله، مالكم جلتو؟ صافي راه شفناه، بقى شو تخرجها عندنا سلم علينا صافي. عاودي دوري. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. فرحانة، راه انجاز كبير. هز قنبوله مورا. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب يديروا بحال هكا عليهم ولا الضالين. الذين أنعمت واش مدابزين في الصلاة ولا شي تيتلمس على شي في الصلاة ولا شي هادشي ما فهمتش. لا حول ولا قوة الا بالله. لا والا فلا كيفاش كتكون. كاين اللي تجيبوا لي حياة عطات تبربيقه طفال الضو في عيني، قال لي ما لا هو حياة. ويلي وخر يا بدرهم، وخر يا بدرهم، ولي ما يخرب درهم، وخر يا بدرهم. البحر بعدا ويدير بحال هكا راه غادي يجيو الناس عنده. دابا انت تدور في الشارع والناس ناعسين بعدا ولا والو. البحر اللي غرق ماشي نتوما. تقولوا هادو ما شافوش البحر عام، غادي يفكروني بداك الرسوم ديال سبونج بوب، داك بسيط فاش كيحل فمو كيبقى يدخل ليه داك البرجر. والله تخيل ديك اللقطة يديرها لهم دابا. السلام عليكم، دايرين بخير امين، نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم بغينا نشاركوا معكم الخريجه تبارك الله خالتي جايبه كوزينه كاملة حتى الزرده. انا والعائلة. اليوم باش ناكل ساندويتشات حريره. واش بتكب الطاسه ولا شنو؟ واش هازه الطاسه في يديها؟ كلشي جبناه. كسرونه. اوكي مرحبا بكم انتم الحريره. قالت مرحبا بكم بواحد الطريقة وميتة بالضحك، كنت عارفه راسها جاره كوزينه معاها. الحريره ديال الوالدة. والله الا اجواء واعرين وحق الله. توحشنا رمضان بحال هكا، تخرج شي جريدة وتضرب لك فطير، ولكن ماشي حتى للدرجة نجر الكوزينة معايا. لا مجنون ما شافش عيني اليوم. زيدي صيفطي ليه تصاورك باش ما يبقاش يهددك. لا انا غنمشي للحمام ديال دربهم ونصور ليه مو يحط نحط. أعوذ بالله من الإنسان الرجيم. زيد والله حتى حددت لي الصورة. هو حرشها باش زعما يقيدها تلوح التصاوره، هي قالت لي لا غتمشي للحمام ديال دربهم وتصور ليه مو في الحمام، ما تحط ليه حتى هي مو. ديري ما يمكنش، خاصك تكون ماشي يجن حتى تيجن ليه. وهنا كنكونوا وصلنا للاخر ديال الفيديو. الا عجبك الفيديو ما تنساش واحد like و commentaire زوين بحالك، واشترك في القناة باش يوصلك كاع الجديد اللي كنقدم في القناة ديالي.